راكم ملاح؟ رانا لاباس ياك؟ مولفيكس، الحفاضة الأسرع امتصاصا. مولفيكس الجديد، مريحة كحضن الأم. جربيها الآن. أريد طور عالمك. هذه المرة الأخرى نجي نهضر معاك فيها. ما تحوسي عليا، ما تجي لعندي. حياتي تبدلت ودوكا عندي مرة وراني مزوج. هذه لازم تفهميها مليح. رضوان، معليش نروحو نهضرو في بلاصة. بلاصة واحدة أخرى. مدام صالون، واش كاين في الخير؟ ما كاين والو، رانا نهضرو برك. هضرنا وكملنا صار. عيشي حياتك بعيد عليا. سعيد. رضوان، شوف فيا، شوف فيا وقولي بلي نسيتني، بلي ما تحبنيش. نسيتك بلي سارة. هذا واقع مر رانا عايشين. حكايتنا خلصت. وكما تكذب على روحك، ما تحبهاش و jamais ما راح تحبها. la décision اللي خديتها هي مدخلاتك في حيط وانا معاك. رضوان، s'il te plaît، نحبك، على بالي بلي مازالك تحبني. واش راكي ديري هنا انتيا؟ راني نخدم. تخدمي وقرايتك كيفاه؟ ماي مريضة، جيت رومبلاسيتها. انت ترومبلاسيها، راكي تقعدي بيا. ودي خدمة تخدميها؟ الخدمة هذه راك تهضر عليها، عمتك رباتنا بيها. انت ما عجبكش الحال وغطك. وشوف باباك اللي كان ليه حق اختو كي مرمدة ومريضة، واحد ما سمع بيها. فريال، انا اخوك الكبير، نخاف عليك. على بالك بلي راني واقف معاك. واقف معايا؟ وين راك واقف معايا؟ بالك بلي عمتك راهي مريضة فراش، ماكش بابا باش تشريو لها دواء ولا لا لا. الكراي يطبطب على الباب كل يوم باش يحوس على دراهمو. دوا تاع خويا، les frais تاع قرايتي. ماكش عمرها رقدت بالعشا ولا ما على بالكش؟ سمحي لي اختي، ما حكيتيليش. حكيتلكش؟ بالك finalement انت كيما باباك، ça va، au moins خارجها طاي طاي، مش كيما انت منافق. clochard هذا واش هو يدير هنا؟ واش راك دير هنا رشيد؟ واش راني ندير هنا؟ راني في رزقي. هاجا خرجوا. رضوان، رضوان. انا بعملتك. قلت لكم خرجوا. نحي يدك، نحي يدك، ما توشينيش. نحي يدك، نحي يدك، انا راح وحدي. نحي يدك. تي عيطي la police. الحب الاول في قلبي يتجول، غايب وحاضر والنفس عليه تسول. يا الضربة حارة، يا الضربة حارة، قلبي لا تستعجل إذا المكتوب تأجل. رزقك تديه حتى ويطول، الدنيا واعرة، يا الدنيا واعرة، يا دنيا ديري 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 اتجاه معاكس، انت يا راكي تسيري وين بيها وين، يا زهري وين. يا دنيا ديري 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 وديري ديري، انت على حقيقتك وما عقلت على خيري، وين بيها وين، يا زهري وين. حسبناها تدينا غدرتنا سفينة، ما خممناش في مالينا. سامحي لي يا ماما، يا ويا بابا، ماشي انتي انا تاني، صهري اناني عيشني لحداب، تبعت خسارتي هواك داني، الشيطان غواني تلفني الحساب. يا دنيا ديري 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 اتجاه معاكس، انت يا راك تسيري وين بيها وين، يا زهري وين. يا دنيا ديري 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 وديري ديري، انت على حقيقتك وما عقلت على خيري، وين بيها وين، يا زهري وين. شو داك العجب؟ شو في عود ما تشدي بنتك جاي تعرشيني حياني حشمه وتحوسي على الطفل عايش حياته، ما تحشميش. هذا اللي قال لك ضربني وبكى سبقني واشتكى. انتوما اللي ما تحشموش، اللي وليدك تمسخر بالطفله لعب لها بمخها وضيع لها حياتها، مع الاخر في عود ما تحشموا على عرضكم، جايين تحاميو عليه. حسبي الله ونعم الوكيل فيكم ان شاء الله. زيدي توكل عليا ربي، على كليت رزقك ولا رزق باباك. اسمعي، ديري demi-tour ولي لدارك، برك انا مشوية قدام الناس، d'accord؟ احشمي ربي يهديك. لو كان جيت تعرف ربي وتحشم، لو كانك خرجت لي السحلوبه تاع مرتك تهضر معايا، ما تخرجليش تاكي عيشه باربو. مرتي ماهيش عداريه، راني نقول لك ونعاود لك، برك من السينما تاعك، راني نقادرك جيتي مرا، sinon راني دفنتك وانت حيه وهنا في البلاصة. يلا تربحي. شوف شكون يهضر على القدر. لو كان جيت راجل لو كانك ربيت وليدك كي الرجال وخرج لك يسيادو، ما يتمسخرش ببنات الناس. شوفي الواحد لا عقل يا سي عيسى، بلا عقل. صحيح، هاو الشيطان. ما تضيعش من قدرك يا سي عيسى. باقي لعب بالك الدنيا كاع حشيش. هاني نقول لك من قدرك يا سي عيسى. من العام غير نوري لكم شكون انا، ونوري لك بنات الرجال واش يديروا. مشي الله يسهل عليك يا سي عيسى، ما من قدرك يا سي عيسى. ادخل. عيسى، يا خا واش صار؟ غير الخير يا ربي. عيسى، عيسى، واش كاين؟ واش صار؟ كيفاش هذا واش كاين؟ ها حياتي كامل في الحومه هذه راسي مرفوع وبقدري. حق الوقت وليدك يجيب لي النساء لهنا في داري ونسمع التبهديل قدام الجيران. واش من نساء؟ ورضوان علاه؟ رضوان علاه؟ جات يمات الطفلة اللي كان يخرج معاها، علاه انا اللي كنت نخرج معاها؟ يا بصح انت اللي قلت له تزوج بمرت خوك، وانت اللي قلت له اختك من الطفلة هذه. يا اخي اسمع لك الكلام، هي خلاص ما عنده ما يدير دوك. وعلاه زوج تسميه انت هذا؟ طفله في chambre تها وهو في chambre تو. Normalement انت ما انت اللي تفهميه، انت اللي تنهيه. قولين على الشيطان برك، انا متبالي تاعو هذايا، هذه مرته. هذا اللي بقى، انا ما نهضر معاه ما والو. ما تهضري معاه ما والو. نهار كان ما حبش يتزوج جيتي défendi فيه، ودوكا ما تهضريش معاه. ما انا نحن نهضر معاه ونهضر معاه à ma façon. ديا attention، بالك تجي تدخلي روحك. الله يهديك، الله يهديك، هذا ما كان. يا ربي استر يا ربي. راك عاجبني اليوم، راك ناشط. ها oui عمي عمر، الحيوية والنشاط. عمي عمر، والله حبيت نقصدك في حاجه. ايه نقول. خصنا شوية مصرف. انا يصرف عليك انت، مرتك، بنتك، تاكل، تشرب، تلبس. مش فاهم شنو دير بالمصروف؟ ثم امور intimes عمي عمر، على باليش انا نخرج طفله، نشري لها حلوه، نشري لها jouet، l'intimité تاع بنادم. اه l'intimité، صح. ربي يسهل عليك، روح. راني خلصتك déjà، normalement تتخلصني وما تزيدش تهضر لي على المصروف، فهمت؟ ما تزيدش تعاود لي الهضرة هذه. البدر قهوة ودير سيد راهي بردت. ما فهمتش الياس هذا على راه يهضر معاك هكذا. سيبي وكبير، ما عنديش شحال ندير له يا خو، لازم نسافر. كبير ولا ماشي كبير، الله يسهل عليه، الرزق على ربي يا خو. سبحانه سبحانه الاساس. الحاجة سيبك هذا في السنة journée، والله ما نسقى قهوة انايا. انت ما تقلقش روحك العزيز، normal. Normal؟ لا لا، ماشي normal خويا، سيبك هذا vrai عيان. كذاب، واحد ما تحامى عليه. هو طبع l'agent sécurité تاع الزجاج. مسكين l'agent عنده 4 دراري ويخدم على موالي مسكين. رضوان هذاك بلاصتو في الحبس، c'est un voyou ماشي برا. Calmer روحك، ما تهضرش بيداك. هنا راك في commissariat، ماكش في الحومه وماكش اللي تورينا الخدمة تاعنا. اسمح لي حضرات. واش كاين بيناتكم؟ حكاية قديمه. تسمى تعرفوا بعضكم ها؟ Malheureusement راجل بنتي. المهم احنا المحضر تاعنا درناه، دوك تبقى عندكم، يا تفروها بيناتكم يا القضية تروح للعداله. راجل فاس كسر، لحقوا العدالة حضارات. انا خاطيني المشاكل، الناس كامل تعرف. قلت ما هو اللي حرش عليا les agents ديالو، انا ما دنيتلوش. يا سيدي خلينا من الفاصل، نرجعوا للمحضر ديالنا. انت قلت باللي رحت تشوف ساره، وكي لحقت للشركة لقيتها تخدم عند نسيبك اللي ما تفاهمش معاه، وزدت لقيت بنت عمتك تخدم لتماك. هاك حاب تقول لي هادو مزهر؟ ما على بالكش باللي هادو ما يخدموا عند نسيبك؟ ما على باليش حضارات، ما باليش، ما قبل الشركة هذيك ديالي. انا ما درت له والو، هو حرش les agents باش يضربوني، انا دافعت على روحي، هذا ما كان. واذا ما امنتنيش كاين les caméras surveillance تقدر تشوفهم. واللي يدافع على روحه يحطم املك الغير. انا وقت ما يكسر حتى حاجه، ما غالب قدرت. الله غالب ولا الوكيل الجمهوريه. على بالكش حجم القضية اللي راك متهم بها؟ راك متهم بالاعتداء على الموظفين اثناء تادية المهام تاعهم. وتخريب املاك الغير. شو ممتلكات حضارات؟ vase vase، هذا vase. انت راك تقول vase. حضارات يا اخي، ترشيوه في الحبس، اني تاكل عليك. نعرفوا خدمتنا، تقدر تفضل. الله يكون معاكم، ربي يعاونكم، يعطيك الصحة. مسيو رشيد، دقيقة نهضر معاك. انت تبعتي حتى لهنا، جيتي على جالو؟ ما جيتش على جالو، خليني نفهمك. واش تفهميني؟ جا الشركة على جالك. ما تجاش غير على جالي. على من جا؟ جا على la femme de ménage، عمتو. عمتو تخدم عندي؟ صفية، و la cousine تاعو هي اللي remplaçاتها. Minable. استني دقيقة، استني. الو، اسمعني مليح وش راح نقول لك. La femme ménage اللي remplaçاتها بنتها، ما يسحقها لا هي لا بنتها، تسمع؟ لا هي لا بنتها. كملي لي، وين تعرفي انت؟ كنا كيف كيف وتزوج، وانا رحت نحوس عليه باش نهضر معاه في دارهم والحانوت تاعو، بصح مرتو عرفته وما عجبهاش الحال، بها جا. مرتو؟ تعرفي ايمان؟ تعرفها؟ ايمان بنتي. تخمجوش فيها الناس، فهمتي؟ بزاف انت وحده. انت نسيتي الورقة ديالك. ما نسيتهاش، خليتها. باين قلبك هو معمر من هذه الدنيا. عطيتك défendi عليها. على باليش وش صرالك، صراني حاس بيك يا بنتي. ديري حاجة في بالك، ما كاش حاجة تصرالك في هذه الدنيا ربي دارها هكذاك. حتى الناس اللي نتلاقاهم يا إما يكونوا نعمة في حياتنا يا إما يكونوا امتحان. انت شكون فيهم؟ أنا شكون فيهم؟ أنا passager في هذه الدنيا كما أنتي، ما يقدرش يجاوب على الأسئلة تاعك كامل، ما خاطرش علمها عند ربي. صح نقدر نجاوب على واش كتبتي في الآخر. الدنيا دفنت لنا أحلامنا. الدنيا jamais تقدر تدفن لك أحلامك يا بنتي، بالعكس تزرعهم فيك. وحتى أطول شجرة في العالم كانت بذرة تحت الأرض وجازت على الظلمة حتى شافت النور. شكون انت؟ شكون أنا؟ قلتها لك قبيلة، أنا كما أنتي passager في هذه الدنيا. قالت لا معانا. ما نقدرش. وعلاش؟ أنا نستنى في اختي تجي. هي واش دخلها اختك؟ لازم هي تجي تمشيني، ما نقدرش نجي نمشي وحدي. ايه على بالي قالت في الكرسي سماطة. وعلاش؟ حنا راح نلعبو ماتش، خصنا joueur يا خو. نروحو نحوس على joueur واحد اخر. ما تبكيش ما تبكيش، ومن بعد نجي نلعب معاك. مانيش إذا نمشي بالون. أهلا رضوان، أهلا. بسيمة. حبس وش بيك؟ وريما ما تدفع. هادي الضربة تقولي ما كان والو. اهدر وش كاين؟ رحت عند رشيد للشركة، صرا problème ودارت مع les agents ديالو. شكون رشيد بابا؟ واش داك ليه؟ وش كاين؟ ما رحتش ليه، رحت عند سارة. سارة تخدم عند بابا؟ ماما انا ما كانش على بالي، كي شفتها ما فهمت والو. ماشي غير سارة اللي تخدم عندي. حبس يا اخي، ديما نوصيك راسك خشين وما تسمعش الهضرة اللي جاز على كلمة جاز على روح. اخي ديما نهضر هكا رضوان، انا راسك خشين كيما هكذا. ودوكا كيفاش فايتها معاه؟ والحل؟ واش كاين؟ ضحكي. مازال ما فريناش. شكا بيا رحنا commissariat ودرك بالك تروح l'affaire لدار. علاش يا رضوان؟ علاش؟ علاش عاود دخلتيني في حكاية بابا؟ علاش؟ سمحي لي يا ايمان، ما كنتش حابب ندخلك في مشاكل. ايوا انا عارف، انا عارف. ربي يا ربي. فريال بطيتي، ماشي قلتي لي خرجك تلعب؟ مانيش قادرة اخويا، خلينا نروح اخر ونخرج. فريال ماكش تشوفي فيا وحدي خرجيني وش بيك؟ صح خليني نريح شوية ومن بعد نخرجك. ياك يا ريحتي فريال، هاي نخرجوا. يا اكرم قلت لك مانيش قادرة. هاي اليوم فريال. اكرم قلت لك خليني نريح شوية، ماكش تفهم. ماني بابك ماني يماك، فهم. خليني. اودي خلي يماك بلاصة وتخدم غادي كي ساعة تفك الجوات ولا شدير؟ نص الكجوات. نروح معمر، مازالت لي خدمة بزاف، déjà دوكا راح نسيق. لا غادي كي نشوف معاك الكجوات، خلي السياق من بعد، هيا روح. انا ما عنديش الوقت عمر، ما نستناكش. انت ما تقلقش حسين والناس. كيفاه ما نتقلقش؟ كيفاه ما نتقلقش؟ شكاره دراهم تحت يدي وانا خايف تروح لي تقول لي ما تقلقش. فهمك مليح، انا لقيت تراب في جهة اخرى، يا تفريها يا نروح نتكل على ربي. فهمتي خلاص حكاية عيسى خلاص هذه ما نصدر عليها ندبر راسية. لو كنا نبعث له ورقة من دار شرع، تعرفوا مليح. اي نحصلوا ما يسيب عليها وين يدور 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 ويروح يسني. افريها انت وليد عمك هذا صحة ومليح ولا نروح نشري تراب في جهة واحدة اخرى، انا قلت لك. هي خلاص فرات خلاص. شكلها حاجة سيدي والناس. راني نقول لك ابار بيع وشراء دراهم ينجبدوا وحدهم. هذا رانا متفاهمين عليها، ماشي كل خطره نقعدوا نعاودوا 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 في الهضرة. هيا خلاص. هيا. شرب قهوة؟ ماذا بك؟ هيا اروح تعصر له قهوة اروح. ماما اني جيت. كيش تسمعي؟ خرجتي؟ هي خرجت، رحت عند هذوك اللي ما يتسماوش. شكون؟ رحت عند الزفري تاعك هو وباباه اللي حاسب في روحه امام ويربي الناس. كيفاش؟ وقيلا كي حسبتني ما نفهمش. ها؟ وقيلا عن بالك بحبه ولاد الدجاج وحبيبه تمر حطيتيها لي فوق الطابله راح انا منك. ها؟ الهضرة اللي كنتي تهضري فيها في التليفون كاع سمعتها. ونقول لك حاجة، يزيد يدنا ليك راني مباصي عليه. يا ماما كيفاش راكي حابة وعلى واش راكي تهضري؟ كيفاش راكي حابة يدنا ليا انا وياه؟ خلاص علاش تبهدلي فينا وعلاش؟ لو كان ماشي انتي انا عمري ما نلحق المستوى كيما هذا. انا اللي قلت لك روحي، رحتي وحدك. علاش ديري هكا ماما وعلاش؟ فهميني وعلاش؟ هذا كاع لا خاطش هضرت لك على بابا، هذا ما كان. انا هي باباك. انا هي باباك، واللي يزيد يدنا ليك راني ناكل وناكل الارض اللي يتمشى عليها. شوف فيا خويا، اسمح لي ربي ما كنتش لازم نهضر معاك هكاك، بصح اخر جاز عليا نهار بزاف صعيب. صعيب كي بعد الكرسي اللي قاعد فيه ولا رجليا اللي ما يقدروش يرفدوني، دراري يلعبوا بالون وانا نشوف غير بعينيا. يا خويا اسمح لي، ندمت والله ندمت، ما كنتش لازم نهضر معاك هكا. بالك سهلة كي نشوفك انت ويما تقاسيو وتعاني وانا ما نقدر ندير والو. شحال صعيب handicapé. Handicapé؟ واش هاد الهضرة اكرم؟ بغيتي تعاودها؟ Les handicapés handicapés في تخمامو، تاك خير من الف واحد بصحتو. هيا خلاص مسح دموعك، هاي دوك نخرجك ونشري لك كاع واش تحب، الحلوة اللي تحبها نشريها لك. هيا ضحك، هيا هيا خويا، هيا بس ما تبكي. صحتك وليدي العشاء. الله يسلمك يمي. أربعة اقعد مع ميمتك وكل شوية فاكهة. الحمد لله شبعت يمي. حبيت نوصيك وليدي، هذوك نسبانا نساهم شوية، نحيهم من راسك. شوف على وجه مرتك، تحب ولا تقعد هذوك والديها، مهما تكون العداوة اللي ما بيناتهم والدواس، بصح ما تحبش عليهم. الحكاية هذه نسيتها أنا يما خلاص. هكذاك وليدي، نعرفك ساجي وعندك العقل. صح وليدي. بابا ماشي طول. ايه هو في الجامع كالعادة يصلي، يقرا شوية قرآن ويجي. الجامع كيفاش يقدر يحط راسه في القبلة؟ واختو اللي من لحمه ودمه حرمها من الورد، وليدها مريض، بنتها صغيرة، وكي تجي تحوس على حقها يحاوزها ويرخصها. هبك باللي راهي مريضة وبنتها تضرب في النشا في بلاصتها، وعند من؟ عند السي رشيد. وهذا كامل خبرش الحاج عيسى. ما نقدروش نقولوا له راك غلط، ما نقدروش نقولوا له ما عندكش الحق، ما نقدروش نقولوا له باللي انت ما عندكش الحق. اذا اللي يخطب ويوصي فينا ويقول لك يدير في الدنيا ربي يخرج فيه، ينهى عما يفعل. وش الراجل؟ طيب كملت ولا حاب تزيد تهضر؟ راني نسمع. أنا بالدنيا ما خذت، كان وجايع وضمت، قلتوا عيان وما بريت وحكمتوا عليا. قلوب الناس ما رميت، ما نبغي الغير اللي يريد، وانا عايشين بين نار وشكون داري بينا. تبلينا وغروا بينا وما تخلينا كي وتد، في ظلامكم مضوينا وما نسينا ناسكم اللي نسات. غدارة كنتوا فينا وحكايتكم ما توفاش، عاشولي فينا مكفينا من هالدنيا. صبرا الله وعلاش اللي نشوفوه قريب يبدا بالعيب، واللي بغا تسمع. وحده لا صاحب لا قريب، نادم على الغلطة وعارف لي ظلمتك الغير وذبلتك الورد. وينك اليوم؟ نادم على الغلطة وعارف لي حبت للخير، واليوم في ورد حرمتك من نار. صبرنا وكي غدرنا الوقت، كبرنا وكثر المقت، وحضرنا الكذب اللي طغى ولشوط نصغى وبالغلطة فق. صبرنا وكي غدرنا الوقت، كبرنا وكثر المقت، وحضرنا الكذب اللي طغى ولشوط نصغى وبالغلطة فق. صبرني الله. وعلاش اللي نشوفوه قريب يبدا بالعيب، واللي بغى تسمع. والدم حسابه وحده لا صاحب لا قريب. راكم ملاح؟ رانا لاباس ياك؟ مولفيكس الحفاضة الأسرع امتصاصا، مولفيكس الجديد مريحة كحضن الأم، جربيها الآن. راكم ملاح؟ رانا لاباس ياك؟ مولفيكس الحفاضة الأسرع امتصاصا، مولفيكس الجديد مريحة كحضن الأم، جربيها الآن.